بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى لقد رأى من آيات ربه الكبرى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر